هي علاش ما نديروش في المغرب بحال هذا المتحف هذا؟ ترى هادشي عندهم عجيب. ضربوا لي على هادي الاخر، المخلفات ديال الحرب. شو هنا كيبينوا لك السلاحات الملاح، كتسمع الصوت ديال، اسمع اسمع، كتسمع ديك تعيشوا كل لحظه، فهمتي؟ هذا الطابق الثاني. باش تيمثلوا الحوايج. فعلا هاد الفيتناميين طاحوا على القالب وحق الرب. دابا حنايا علاش ما نديروش في المغرب بحال هاد المتحف هذا؟ هانتوما شوفوا هنايا كيفاش كانوا كيسجنوهم العباد، تيخليهم معريين، تيعطوك انا l'histoire. دابا الهيت علاش ما نديروش حنا بحال هادشي؟ حنا عندنا المسيرة الخضراء حتى حنايا بلبلناها ونزلنا نديرو شي متحف ديال المسيرة الخضراء والعيبات والناس كيفاش كانوا غاديين، نحطوا دوك كاميوات شي وحدين ندبروا عليهم حتى حنا نحطوهم هنا بحال هادشي. صافي حنا كريين الهيت، فهمت؟ والله الا فشكل كيفكروا هاد الناس هادو واعرين، وتخلص باش تدخل والفلوس داخله. nice nice.